صافي. هادي هي الفصالة تاع salle de bain. هنا يجي un jacuzzi، هنايا sèche-linge bidet، وهنا يجي un siège encastré، وهنا يجي un petit mitigeur، وهنا يجي لافابو نتاعنا. هادي هي l'installation. Bon la tuyau حنا خادمين بال PEX، حاجة مليحة. هذا l'installation. هنا عندنا les radiateurs، عندنا 9 رادياتور، 9 تاع les radiateurs. هادو هما les chambres، chaque chambre حنا خادمين لها رادياتور. هادو la tuyauterie كاع فايته ال coffret distribution. هنايا هذا تاع l'eau de ville اللي عمر، حنا خادمين له من تحت حتى لل réservoir، ما كاين حتى pièce هنا، aucune pièce تحت الارض. تسمى صافي خادمين له les tuyaux، خادمين له ما كاش les pièces تحت الارض، زعما sécurité وما كاش des problèmes. من بعد خادمين له خدمة نقية. Tuyau حنا خادمين له بال PEX، حاجة la gamme العالية هذيك هي. صافي تخدم مرتاح هكذا. و les tuyaux حنا خادمينهم encastrés، زعما هادو كلشي دوك يسيم، دوك نوريكم هنايا كلشي دوك يسيم، ما يقعدش هكا. هنا كما par exemple هذا راه حنا مسيمينهم هنا، هما هادو هنايا نسيموهم يقعدو sécurité. من بعد يدخل plâtrier ولا ما تخافش على les tuyaux تاعك. هنا عندنا ال coffret distribution، هنا خدمين له، حنا خدمنا له faïence هنايا، خدمت لها faïence، خدمت لها، حفرت لها هادي، خدمت لها ال coffret تاعها. هنايا عندنا هنايا عندنا هنايا un distributeur هنا plomberie، وهنا un distributeur chauffage. Bon هنايا distributeur plomberie، عندنا هنايا chaque élément، عندنا البارد نتاعه، عندنا لافابو، عندنا ال bidet، عندنا ال baignoire، عندنا تاع ال mitigeur، عندنا كما نقولوا كل واحد تبغي تبلع له الماء نتاعه. L'eau chaude تاني، l'eau chaude عندنا 4 والبارد عندنا 5. هنا هذا عندنا هنا حافرين له، هذا هنايا ما حناش حافرين له في قلب الحيط، حنا مدخلينه في ال double paroi. صافي هنايا مهوديناه في ال double paroi، خدمين له خدمة نقية. هذا هنايا تاع ال réservoir، وهذا هنايا تاع l'eau de ville. صافي كان يبغي يدير l'eau de ville هذا هو، وكان يبغي ال réservoir هذا عنده ال réservoir، عنده ال robinet d'arrêt ها هذا، و l'eau de ville عنده ال robinet d'arrêt. وهذا هنايا السخون تاع ال chauffe-eau، وهذا ال chauffe، وهذا تاع ال chaudière. صافي كل حاجة عندها ال robinet d'arrêt نتاعها، يبلع منين ما يبغي. كيسموه ال chauffage central تاني، عندنا ال départ و retour. هذا هو. صافي مهودين له، خادمين له، مهودين له هنا في ال double paroi، ما حافرينلاش، خدمة نقية. وهنا كلشي دوك يسيم، صافي خدمة تجي نقية. هنايا نخدمو له هنايا بال ciment، هنايا يتبلع حتى لهنا، وخدمو له هنا درجه بال faïence، خدمة تجي نقية. هذا هو coffret distribution la nourrice. وهادو les tuyaux كاع اللي فايتين هنا. Bon حنا ال tuyau كي croiser tuyau حنا نحفرو تحته باش ما يجيش طالع على la chape، باش ما يعليناش la chape. ها هو حنا حافرين له، وتان même هنا رحنا حافرين، ها هو حنا حافرين هنايا باش ما يطلعناش la chape. La finition تاع les radiateurs مازال. Bon هنايا عندنا petite cuisine. Bon هاد نوريكم هاد الخدمة اللي قبل من ال faïence، صافي قبل ال finition. حنا عادة في ال début travail. هنا عندنا petite cuisine، هنا عندنا شغل buanderie فيها كوزينه. هنا عندنا رادياتور، عندنا الرادياتور هنا، وهنا اللي طالعين من تحت من ال distributeur، طالعين هنا في double paroi. هادو هما. شوف هاي ال tuyau les bougies كلشي مفيكسي مع الارض. Bon هنا عندنا هنا تاع ال réservoir، هذا اللي عمر واللي هبط، خادمين اللي عمر خادمينه بوحده واللي هبط بوحده، باش en cas يبغي يدير بومبا ولا ينجم normal عادي. هنا عندنا هنايا ال machine à laver، وعندنا هنايا un distributeur coffret يجي تحت potager، يجي صغير هنايا un petit distributeur، هذا نخدموه مور ال faïence، تيخدم ال faïence تاعه. وهنايا PVC، PVC حنا خادمينه ب 63، صافي ال diamètre كبير. ومن بعد ما يكونش كاين problème، خاطر حنا ماشي نخدمو هنا، نحفرو له في قلب الحيط، هاودا حنا متراسيين له، وباش يجي في قلب الحيط والخدمة تجي نقية و 63 ما يتبوشاش، parce que حاجة diamètre كبير. هنايا نديرو له هذا ال sortie تاع machine à laver. عندنا هنايا البارد تاع machine à laver خدميناه ب les Y. وهنا عندنا siphon sol، siphon sol باش الماء يمشي له تما. هذا ما كان، هذه هي الخدمة ومرحبا بكم. دوك نوريكم la finition نتاع كي تكمل هاد l'étage و l'étage تحتاني، ومرحبا بكم. السلام عليكم. السلام عليكم. C'est bon، درنا la charpe تاعنا. جا رادياتور هنا. كان عندنا رادياتور هنا، موديفيناه هنا. هادي salle de bain، salle de bain c'est bon، درنا لها la charpe نتاعها. وهنا تاني هذا رادياتور هنا encastré، كلشي ما يجيش باين، مازال مفيني كي يجيب les radiateurs نتاعها. هادي هي صافي، les tuyaux كاع اللي كانوا فايتين هنا. وهذا رادياتور تاني، وهذا تاني في la finition تاع dalle de sol. كاين بدينا la dalle de sol من الفوق، من بعد نوريكم la finition complète. Bon، حنا في ال début تاع la dalle de sol، maçon راه يخدم في la dalle de sol. عندنا رادياتور لهي في الخنت، 12 éléments الالومنيوم، وتحت عندنا fonte. Bon، كي تكمل الدار complet نوريكم la finition كيش خرجت. السلام عليكم.